بسم الله الرحمن الرحيم. الدرس 15. تدريبات على الشدتين في كلمة. يا فتحة زا شدة يز، زا فتحة كاف شدة زك، كاف فتحة ألف صغيرة كا، يزكا. يا فتحة ذال شدة يذ، ذال فتحة كاف شدة ذك، كاف فتحة ك، يذك. را ضمار، يذكر. همزة فتحة لام سكون ال، ميم ضمة دال شدة مد، دال فتحة ثا شدة دث، ثا كسرة ثي، المدث. را ضمار، المدثر. همزة فتحة لام سكون ال، ميم ضمة زا شدة مز، زا فتحة ميم شدة زم، ميم كسرة مي، المزم. لام ضمالو، المزمل. عين كسرة لام شدة عل، لام كسرة يا شدة لي، يا كسرة يا سكون يي، علي. نون فتحانة، عليين. عين كسرة لام شدة عل، لام كسرة يا شدة لي، يا ضمة واو سكون يو، عليو. نون فتحانة، عليون. همزة كسرة نون شدة إن، نون فتحة لام شدة نل، لام فتحة له، إن الله. ذال كسرة يا سكون ذي، نون فتحانة، إن الذين. همزة كسرة لام شدة إل، لام فتحة لام شدة لل، لام فتحة له، إلا الله. ذال كسرة يا سكون ذي، نون فتحانة، إلا الذين. ميم كسرة نون سكون من، شين فتحة را شدة شر، را كسرة نون شدة رن، نون فتحة فا شدة نف، فا فتحة ألف صغيرة فا. من شر النفا، ثا فتحة ألف صغيرة ثا، تا كسراتي. من شر النفاثات. فا فتحة عين شدة فع، عين فتحة ألف سكون عا، فعا. لام ضمتين لام شدة لل، لام كسرة لي، فعال لي. ميم فتحة ألف سكون ما، فعال لما. يا ضمايو، را كسرة يا سكون ري، دال ضمادو، فعال لما يريد.